شنو كانوا كيعبدوا المغاربة قبل ما يوصل الاسلام؟ الحقيقة اللي غادا تصدمك وماشي هي اللي قريتي في المقررات الدراسية بطبيعة الحال. المؤرخ الفرنسي جبرائيل في كتابه الشهير البربر ذاكرة وهوية أكد بلي الأمازيغ ما كانوش في فراغ روحي، وما عبدوا آمون وتأثروا بالفراعنة وكانوا كيقدسوا الكبش كرمز ديني، وهاد الظاهرة راه باقا لليوم في بعض الطقوس. وحسب كاتب آخر في كتاب تاريخ إفريقيا الشمالية قال بلي المغرب كان قلعة للمسيحية، حنا اللي عطينا للعالم القديس أغسطين، وهذا الشيء كيثبت بلي الأرض كانت عامرة بالفلسفة واللاهوت. أما إلا قريتي المغرب عبر التاريخ للمؤرخ المغربي إبراهيم حركات غتكتشف بلي كانت عندنا ممالك منظمة بحال موريتانيا طنجية اللي سكات العملة وبنات مدن بحال وليلي قبل ما يعرف العالم بزاف ديال الدول الحالية. تاريخنا غني ومعقد وماشي غير سطور قليلة. واش بان لك هاد المراجع كافية باش نعاودو نقراو تاريخنا؟ خلي لينا رأيك في ال commentaire.